سلام، صباح الخير. أهلا بك يا زميلتي عقيلة، أهلا بكم مشاهدينا الكرام إلى هذا الموعد الرياضي الجديد نستهله بالهام الذي يظهر أسفل الشاشة، حين أقر رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم خير الدين زرتشي في تصريحات مثيرة للقناة الإذاعية الأولى بأن هناك بعض اللاعبين يعتقدون أنفسهم فوق المنتخب الوطني، مبرزا بأنه سيعمل على تصحيح الوقت في أقرب وقت ممكن. باللي كاينين بعض اللاعبين خموا في فترة من الفترات بأنهما فوق الفريق الوطني. لازم يعرف الكل، وهذا الشيء قلتها لهم في الاجتماع، بأن الفريق الوطني رمز مقدس. لازم لما تجيك دعوة للفريق الوطني تفرح لأنك مختار نتايا في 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 قائمة 23 لاعب يستدعوهم للفريق الوطني. هذه لازم تكون عندك نتايا اون فيرتي، تكون عندك نتايا كما نقولوا حنا قناعة كبيرة. كما لم يتوانى الرجل الأول على رأس الكرة الجزائرية في التأكيد على إحداثه ثورة في المنتخب الوطني من خلال تغييرات في المنتخب الوطني مستقبلا. في اللاعبين تغييرات، راح يكونوا تغييرات في اللاعبين، راح يكونوا تغييرات في كل المنظومه نتاع الفريق الوطني والمحيط نتاع الفريق الوطني، ونعاودوا كما نقولوا حنا نمدوا كل واحد المهمه نتاعو، نوضحوا كل مهمه، ونبدلوا بعض الناس اللي راهم في المنظومه، وقلنا لهم باللي لازمهم يخموا بان هذا التاريخ 5 سبتمبر في قسنطينه هو بداية الثورة اللي لازمها تكون في المنتخب الوطني، والتغييرات اللي راح تكون في المنتخب الوطني، وقلناها قبل المقابلة. زرتشي عاد أيضا للحديث عن خرجة الحارس مبولحي في ندوته الصحفية، أين حيا رئيس الفاف شجاعة الأخير، مؤكدا بأن ما جاء على لسان مبولحي لخص فيه كل شيء عن الوضعية الحقيقية للمنتخب. الحمد لله، هذا الكلام راهو يقولوا الحارس مبولحي اللي هو ركيزة في الفريق الوطني، وهذا الكلام يعني يدل على كل شيء اللي تقول فيه من قبل. لأن علاش لما الحارس ويعني واللاعب الاساسي اللي هو رئيس مبولحي يعني يقول هذه الحقائق اللي عمرها ولا تقالت من السابق، عمرها ولا تقالت. انا اظن بان في السنوات هذه الاخيره عمرنا ولا يعني تكلم واحد يعني بهذا الجرأة وبهذا الشفافية، بأن اليوم ما نقدروش نقولوا دائما مشكل تاع الناخب. لأن علاش احنا اذا كملنا بهذا الانتقادات يعني الغير البناءة لبعض الأطراف لأغراض ومصالح شخصية، نقدر نقول انايا احنا ما نقدروش نبدلوا كل انهزام نبدلوا مدرب وناخب وطني. هذا وجدد رئيس الفاف خير الدين زرتشي تمسكه بالمدرب الإسباني الكاريز على رأس العارضة الفنية للخضر، رغم تأكيده على أن بعض خياراته كان محل استغرابه على غرار إشراكه للمدافع حساني. لعبنا بلا حساني في محور الدفاع وانهزمنا، ولعبنا بسوداني في بنك الاحتياط وانهزمنا. يعني اليوم وهذه احنا نعرفوها لان رانا جايين من كرة القدم، ماناش جايين من عالم واحد. الناس راهي بعض الاحيان تحاول كيفاش تغلط الرأي العام. المشكل ماهوش مشكل نتاع تبديل لاعبين، كل واحد فينا يقدر يدير قائمة. اما المشكل هو كيفاش اللاعبين هذو، كيفاش راح يكون مردود اللاعبين هذو فوق الميدان. انا راضي على الاختيار نتاع هذا الناخب الوطني، واظن بان هذا الناخب الوطني عنده يعني الامكانيات باش يكون فريق كبير. دائما مع أخبار الخضرين، أكد وزير الشباب والرياضة الهادي والدعلي على أن الوضعية التي يوجد عليها الفريق الوطني لم تعد تحتمل، ويجب توجيه استفسارات للاعبين بعد الوجه المخيب الذي ظهروا به في آخر مباراة أمام منتخب زامبيا. وقال بأن من لا يستطيع عليه الرحيل لأن الأمر يتعلق بالعالم الوطني. في ميكروفون كريم لونيس. Il faut questionner les joueurs. Parce que quelque chose est cassé dans cette équipe. Cette équipe, de deux choses l'une. Soit elle ne peut plus jouer, donc la solution donc, elle est tout indiquée, elle ne peut plus donner. Donc il faut reconstruire une nouvelle équipe. Et je pense que beaucoup de nations ont connu donc, une situation similaire à la nôtre.
ne sont pas le seul pays à connaître donc, un passage à vide, hein, donc, soit sur une élimination, soit sur un résultat négatif, soit ces joueurs ne veulent plus donner à ce moment-là. Donc il y a un sérieux problème, donc il faut trancher, puis le maillot national, donc il faut le mouiller, donc il faut le mettre à la pesée. Les joueurs qui mouillent le maillot, et ceux qui ne mouillent pas, ceux qui ne veulent plus jouer, à ce moment, donc la solution, il faut leur dire au revoir et merci, puis c'est tout. كما أضاف ولد علي أنه يجب على الاتحادية الجزائرية لكرة القدم التحرك السريع واتخاذ الإجراءات اللازمة لإخراج الفريق الوطني من حالته لأن الأمر مستعجل ولا يحتمل التأخير. المهم لازم يكون رد فعل، لازم يكون فو كيلي اون رياكسيون رابيد تاع الاتحاديه الجزائريه لكره القدم والطاقم التقني dans une évaluation objective et dans une évaluation profonde et tirer les enseignements qu'il faut et fixer donc la feuille de route pour non seulement pas pour les années à venir, mais pour les mois à venir. Ça, c'est très urgent, c'est important. أجرى مدافع المنتخب الوطني ونادي بارادو سابقا عملية جراحية على مستوى الخد بعد الإصابة التي تعرض لها خلال مواجهة العودة التي جمعت المنتخب الجزائري بنظيره الزامبي لحساب التصفية المؤهلة لمونديال روسيا 2018. العملية التي أجراها عطال بمستشفى مصطفى باشا بالعاصمة كانت ناجحة، حيث غادر بعدها مباشرة المشفى على أن يعود تدريجيا للملاعب بعد فترة نقاهة ومتابعة، وذلك بعد تعافيه. في أخبار محترفين، أكدت تقارير إعلامية إيطالية أن نادي نابولي فتح باب تجديد العقد مع مدافع الخضر ونادي نابولي الإيطالي فوزي غلام، حيث برمجت إدارة نادي الجنوب الإيطالي تمسكها بخدمات الدولي الجزائري الذي ستحاول إقناعه بتجديد عقده قريبا. محليا، انتهى الدربي العاصمي بين النصر حسينداي واتحاد العاصمة بالتعادل الإيجابي هدف لمثله، افتتح قاسمي النتيجة للنصرية في الدقيقة 50 من ركلة جزاء، فيما انتظر الاتحاد إلى غاية الدقيقة 75 لتعديل النتيجة عبر اللاعب مزيان، نتيجة تمنح النصرية نقطة من جولتين، بينما الاتحاد يرفع رصيده إلى 4 نقاط. وليد معمري حضر اللقاء وعاد بالتالي. Positif, 1-0 pour l'adversaire et tu reviens sur le score, c'est positif. On n'est pas jamais, on était en panique, mais on n'a pas joué notre meilleur match. Inch'Allah نساو هذا الماتش نبريباريو بروشان ماتش ان شاء الله مع الامسيه. الحمد لله انا راني خدام في هذه ليكيب، درت اللي عليا الحمد لله، مازال لي بروشان ماتش ان شاء الله نزيد نمد اكثر. سي فري كو بريمير ماتش خسرنا، وي كانت في السياسي شفنا كانت نقدر نقول حنا ما نستاهلوش في الهزيمه هذيك. اليوم ماتش تعادل وين سينا حنا باش نفوزوا بالمقابله هذه اموا باش نكونوا سما بلوز اليز في لي بروشان ماتش، ولكن احنا نقولوا احنا الدربي هذا هو شغل دائما مفتوح على كل الاحتمالات. بغض النظر على النتيجه اليوم راني نهنئ اللاعبين على الاداء اللي ادوه اليوم في المباراه، طيله المباراه خاصه في الشوط الثاني وين كانوا حاضرين فوق الميدان، لعبوا باش يفوزوا يعني بالمباراه، عطاو كل ما عندهم في الاخير، راهم مشكورين على هذه المجهودات الجباره. ما بالنسبه للنتيجه، النتيجه يعني كل اليوم ما كانش حد معنا باش يعني تكون اول فوز لينا اليوم. ان بون ريزولتا توجور à l'extérieur. En plus on est revenu à la marque donc c'est positif. التعادل تاع اليوم، احنا جينا هنايا باش نعودوا بلي 3 بوان، بالله غالب الحمد لله على هذه النقطه اللي غادي تخلينا ان شاء الله باش نكونوا احسن في اللي جاي ان شاء الله المقابله. كما حقق نادي بارادو الأهم في مواجهته لمولودية وهران بعمر حمادي ببولغين بالفوز بهدف دون مقابل، وقعه طارق بوعبطة في الدقيقة 13 من الشوط الأول، وبه انتهت المباراة التي كسب بعدها الباك أولى 3 نقاط من جولتين، بينما توقف الحمراوة عند فوزهم في الجولة الأولى. مهدي معمري حضر اللقاء وعاد بالتالي. Une victoire très importante parce que c'est la première victoire, c'est les premiers 3 points, c'est gagner la confiance de les jeunes joueurs qui montaient à la première division et qui jouaient les premières fois à domicile. Je pense que c'est une victoire très importante pour nous et donner du calme, surtout pour la continuation de le travail. اليوم نادي بارادو دخل في البطوله هذه وين حققنا لي 3 بوان ضد فريق مليح، فريق مولودية وهران. كما قلت لك، احنا قبل المقابله
تفاهمنا بيناتنا لي جوار مع مصطفى هادي، هضرنا لازم نخلوا لي 3 بوان هنا باش هادو هما لي 3 بوان هادو هما اللي يساعدونا باش ندخلوا في الشامبيون. كان على بالنا بلي المقابله تكون صعيبه بعد الانطلاقه اللي دارها الفريق الخصم. احنا كان لازم علينا نحققوا 3 نقاط والفوز باش ما ندخلوش في سلسله تاع اخفاقات هكذا. دخلنا بنيه الفوز الحمد لله وفقنا رب العالمين حققنا الفوز. فما لو كريتير ان بتي بو دو ستريس، مونك دو لوسيديتي، سي بوسيبل الاشياء هذوما ما خلوناش كيما نقولوا ماتر لو بالون دون الفيلي، دونك اون با ماركي دي بوت، سي لوجيك اون نو بو با بريتوندر معناها غاني الماتش. المباراه تاع اليوم كنا حابين نعودوا بنتيجه ايجابيه، مالوريزمون كيسينا برومي بيت ما عرفناش كيف نديروا بروبليم تاع ماركاج ولا ما عرفناش كيف نعاودوا نولوا في نتيجه. ماغري طاحت ضربة جزاء كان اي كما يقولوا كان يراطيها اي لاعب كان يراطيها، وسما كي نفوزوا ايكيب كومبلي كي تخسر كاع ليك. نبقى دائما محليا أين انتخب عبد الحميد صادمي صاحب 56 عاما رئيسا جديدا لنادي شبيبة القبائل خلفا لمحمد شريف حناشي الذي أنهيت مهامه بعد 24 عاما من الرئاسة، فيما انتخب ملك زلاف نائبا أول وذلك خلال الجمعية العامة الانتخابية التي جرت الخميس في اجتماع مغلق للأعضاء المساهمين دام ساعة و45 دقيقة وحضره 7 أعضاء، فيما تغيب عنه الرئيس السابق للشبيبة وحضره بعض من أنصار الفريق الذين استقبلوا صادمي بحفاوة وهتفوا باسمه مطولا. صفية إبارودان كانت حاضرة وبعثت بالتالي. Je remercie les gens du bureau, le CSA et le monsieur Azlef pour la confiance. Et je suis là pour l'intérêt de la JSK. Je suis là pour l'intérêt de notre club cher. Je suis là pour rassembler. Je suis là pour essayer d'aider mon club parce que je parle avec le cœur. Le Conseil de surveillance Lyon a désigné M. Sadmi comme un président directoire. Voilà, officiel de la JSK. Inch'Allah, حنايا عطينا له كونفيونس، وان شاء الله كان اللي يجيب لنا الخير ان شاء الله الكلب هذا، وان شاء الله جيسكا تولي الزمن تاعها. هذا وأبدى أنصار الشبيبة ارتياحهم بانتخاب عبد الحميد صادمي رئيسا جديدا لشبيبة القبائل متمنين أن يكون على قدر ثقتهم. ان شاء الله يا ربي ويدي حمل لك جيسكا ساكي وسندر ذاكي قبلي طيجاكي جالو خدامي جا كلش باسكو ساكي جيسكا لقاتو على لاصال بون سوفره مي جوسكا كون قيمه كنا تسوفره كاكي ونرحبوا به حنا تانيك مادام جا باش يخدم الشبيبه لابيل دو كور عاود ولا غران بليزير اليوم اللي جا تعاود تبدلت السيره وجابوا صادمي كون بريزيدون وملك عزلاف موراه بالفرحه مقراحه انا ساقي فرا ذاني فرا كلش الحمد لله. ودوكا كي تولي جياسكا ان شاء الله مع صادمي اللي نعرفوه ماهوش براني علينا، رانا نعرفوه كان يخدم جياسكا ديجا وسان كرون جوار ثاني وعلى بالي بلي ينجح ونوقفوا معاه ان شاء الله حنا لي سيبورتر. دائما محليا تعود المنافسة من جديد للمحترف الثاني بعد توقف لمدة أسبوعين، وستدخل البطولة جولتها الثانية بصدامات قوية بين فرق البطولة خاصة بعد النتائج المحققة في أولى جولتها. التفاصيل مع والد مدوار. بعد توقفها لأسبوع واحد ستعود عجلة البطولة الوطنية للقسم الثاني موبيليس للدوران من جديد، والبداية بالرائد مولودية العلمة والذي سيكون في تنقل محفوف بالمخاطر إلى وهران حين سيواجه الجمعية المحلية الطامعة لتحقيق فوزها الأول. شبيبة سكيكدا المنتشية بفوزها الأخير في بوسعادة ستكون في صدام قوي أمام أهل برج بوعريريج المتعثر على ميدانه في افتتاح البطولة أمام شباب باتنا، ويعول أشبال بغرارة على تحقيق نتيجة إيجابية رغم صعوبة المهمة أمام أبناء سكيكدا المتواجدون في الصدارة. وداد تلمسان المتعثر على ميدانه في الجولة الأخيرة أمام عين مليلة سيكون في تنقل غير مضمون إلى شلف، خاصة وأن هذا الأخير يعول على خبرة زملاء عطفان لحسم النتيجة.
العائد إلى القسم الثاني رائد القبة يعول على تحقيق أول 3 نقاط على ملعب 20 أود رغم صعوبة اللقاء أمام مولودية بجاية، في حين يعول الجريحين مولودية سعيدة وأمل بوسعادة على الخروج بأخف الأضرار. وتسعى جمعية عين مليلة للبقاء في انطلاقتها وتحقيق فوزها الثاني على سريع غليزان في الوقت الذي سيكون فيه غالي معسكر أمام اختبار صعب في عاصمة الأوراس أمام شباب باتنا. وسيكون صدام شبيبة بجاية وشباب عين الفقرون متكافئا للفريقين. بهذا نصل إلى ختام هذا الموعد الرياضي. جمعة مباركة للجميع. شكرا لكم على المتابعة وعودة لك عقيل.